كده ده مظبوطة، بس خلينا نبدأ. أنا حسام اليماني، معماري وبقدم محتوى عن السفر والعمارة. النهاردة هكلمكم عن موضوع مهم جدا وهو الروتين. خليكم معانا في الفيديو ده عشان نتكلم شوية عن الروتين ونفهم إزاي ممكن الروتين يكون في صالحنا وفي صالح أحلامنا وفي صالح حياتنا بشكل عام. كلنا نعرف كلمة روتين صح؟ ونعرفها على إنها حاجة روتينية بتتكرر كل يوم. حتى دايما بنقول على بعض الشغلانات دي شغلانة روتينية، يعني هي شغلانة مفيش فيها تفكير كتير. طب خلينا نفكر في موضوع الروتين بشكل مختلف شوية. الروتين في حياتنا بيسهل حاجات كتير بنعملها مش محتاجة تفكير عشان نعملها، زي مثلا إن الواحد يصحى من النوم الصبح يغسل سنانه. هو الموضوع مش محتاج تفكير، بالتالي بتبقى أسهل لعقلنا إن هو يعملها كل يوم. السؤال هنا ليه بقى دايما الروتين مرتبط بالملل او الشيء الممل؟ لان احنا بكل بساطه بنستسلم للمحيط اللي حوالينا ان هو يضيف علينا الروتين اللي هو عايز يضيفه. يعني انا شخصيا كنت بعاني اول ما اتنقلت من حياه دراسه لحياه الشغل. التزمت بالروتين اللي ضافوا عليا الشغل مش الروتين اللي كان موجود في حياتي، لان بسبب ان انا ما كانش عندي روتين في حياتي فانا تأقلمت مع اي روتين ممكن اي حاجه خارجيه تضيفه عليا. لا بس الحقيقه ان احنا لو عندنا روتين في حياتنا اتعودنا عليه لفتره معينه هنبتدي نضيفه او نخليه مسيطر اكتر على الحاجات اللي حوالينا. يعني الموضوع يبدا من عندنا الاول. كل واحد فينا عنده حاجه اسمها الويل باور، وكل يوم لينا كميه معينه من الويل باور دي. لما تغسل سنانك كل يوم مثلا ده مش محتاج ويل باور لانه اوريدي هو روتين وحاجه بتعملها بدون تفكير، وده طبعا بينطبق على باقي التاسكات كلها في اليوم. لو خلينا كل تاسك في اليوم بنعمله محتاج اراده عشان نعمله محتاج تفكير، الويل باور دي هتخلص والاخر مش هتلاقي ان احنا وصلنا لحاجه في اليوم. وبالتالي اهميه الروتين في ان هو بيساعد ان احنا نقعد نشتغل من غير ما يبقى فيه قبلها تفكير وتخطيط مسبق. الروتين بيخلينا عمليين اكتر. لما بتقلل الحاجه لعمل قرارات جديده كل يوم وان يبقى فيه سيت اب جاهز او روتين جاهز من التاسكات اللي المفروض نعملها، بكده ممكن نخلص التاسكات اللي علينا كل يوم من غير تفكير. بيقلل حاجاتنا للتخطيط كل يوم، وبالتالي هيقلل كم التشتت اللي ممكن يقع علينا من حاجات خارجيه، وبكده ممكن نركز اكتر على الحاجات المهمه. النهارده والله فايق اشتغل، النهارده لا مستني الوحي ينزل عشان اشتغل. كل الكلام ده هيخليك في الاخر ايامك تضيع من غير ما تبقى فيه هدف او لاين معين انت ماشي عليه عشان توصل لحاجه كبيره في الاخر. بعد فتره من الروتين هتتحول كل الافعال اللي بتتعمل في اليوم لان هي تبقى عادات، ولان العادات بتعتمد على التكرار المستمر لفتره ما هتبقى فرصه كويسه لان احنا نكون عادات جديده مناسبه للي احنا بنعمله في حياتنا. فرصة ان احنا نماستر برنامج او حرفة او مهنة بسبب ان احنا بنعمل حاجات بانتظام واستمرار. الطبيعي انها تبقى متميز فيها جدا. التكرار هيخلي الحاجات دي بعد كده تبقى بيرفكت. زي ما بنقول التكرار بيعلم الشطار. الروتين ممكن يساعدنا جدا ان احنا نحدد الاولوية في اليوم. بدل ما نصحى كل يوم نفكر ايه الاولوية اللي هنعملها النهاردة، لا هنبقى مركزين اكتر على الشغل المهم اللي هنعمله على طول لانه اوريدي بقى روتين في حياتنا. الروتين بتاعنا هيتطور مع الوقت وهتبتدي تفهم نفسك اكتر، وهياخد وقت لحد ما يوصل للروتين اللي بيحقق اكتر استفادة. ومفيش روتين عام، الروتين ده شخصي، كل واحد ليه روتين خاص بحياته، خاص بتجاربه، خاص بوقته، فكل واحد فينا هيطور الروتين الخاص بيه. هو فعليا الروتين مش ممل في حد ذاته. لو بصينا على فكره ان احنا هنتحكم او هنسيطر على شكل الروتين اللي بيحصل كل يوم في حياتنا، ده ممكن يوصلنا لنتيجه مختلفه خالص. فبالتالي هبقى انا شخصيا متحكم اكتر في هدف عايز اوصله كمان شهر، كمان اسبوع، كمان 2، كمان سنه. لو عجبكم الفيديو، لو عجبكم المحتوى اللي بقدمه، شجعوني، اعملوا لايكس على اليوتيوب، اشتركوا في القناه. يعني دي اكتر حاجه ممكن تعملوها تدعم المحتوى اللي بقدمه. لو انتوا حاسين ان في فاليو من المحتوى اللي بقدمه. اشوفكم بقى على خير في الحلقه الجايه. الحلقات الجايه اللي هتنزل هتبقى في شغلي في الجامعه، شغلي في الماسترز، تبقى عباره عن مشاريع
هبتدي اشتغل عليها من النهارده على طول، فان شاء الله استنوا شغل لطيف قوي الفتره الجايه. باي باي.